سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. ईमान वालो जदों कुरान पढ़िया जाए खामोशी के नाल सुनो ताकि तुहाडे ऊपर रहम किया जाए। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह असी सारे मुसलमान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ने वाले हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله